يلا رجعت وياكم شباب. هاي لان البصراويات طايرات حاليا لان 3 لان شباب اذا شايفين لان 3 طايرات. طلع خواتي نقطع وارجع شباب. لان خواتهم طلعان. رجعت وياكم لان خواتي. طلع البقية وارجع وياكم. رجعت وياكم شباب. هذا شو اسمه الزبيبة طيرته لاني امس باضت بيضة وتفلشت كسرت. رجعنا وياكم هنا شباب. لان الحمر اللي عندنا لان الزاجة قاموا يطير وياهن. شوفوا شباب شوفوا طلع لهن. شوف راح يهنشهن راح يفلشهن تفليش. شوفوا شباب طلع لهم الجرو البوليسي. اقطع وارجع خرد المكان يا شباب وارجع. رجعت وياكم شباب. هاي عند الطيرة المدوزة اللي قلت لكم عليها راح اطلعها. شوي فجأة طارت ويا الطيور. هاي شباب نولها. هاي البيضة صورة. هاي البيضة وياهن حاليا طايرة. طلعت الطيور كلها. اول ما طيار لها من زمان عندي هي وبيها صورة. هاي شباب فجأة قفزت ويا الطيور. فد قامزت نولها شباب. هاي ما ادري تحوط ترجع راعيها قريب يم هنا. فرق كم بيت. والله حطت شباب. حطت هناك على المضيف. ما اظنها تجي بعد هنا. ذيك شباب على المضيف حطت على البراني. ذيك شباب لا شايفيها. ذيك على البراني حطت. ما ادري تجي لا اقطع وارجع. كتولي شباب هسه تجي. رجعت وياكم شباب. ذني العنبر وطيرت راح اراكم فرخات حين. هذا العنبر سرع رجع الزون. هذا العنبر. هاي طيرت تنبئ فرخات. هاي شباب طيرت الباذنجانية. ذني فرخاتن شباب. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ذني فرخاتن مثل ما شايفين. قلت ارجع لي خطي الدنيا باردة. ذني شباب. هاي والله تفاجأت بيها بالقران شباب عندكم هاي البدرنجي وطيرته امير ذنب ايضا. وياكم شباب. عندكم ذنب هنا زوجة رافد. هاي الطيرة البيضة. هاي الطحال الوجه الاسود امير ذنب ايضا. ورجع شباب. هاي الطيور حاليا طالعة. راح اقطع الفيديو شباب. هاي هي انا بس للتواصل راح اقطع الفيديو شباب. هاي الزاجلة قام تطير ويا الطيور حاليا. هاي عندنا ذيك ما ترضى تجي. يعطيكم زون شباب. يعطيكم زون لها ذيك اذا شايفيها. ذيك يا شباب فاجأتنا والله العظيم شباب. بها صورة وانتم اغلب المتابعين شايفيها. فاجأتنا هسه من طارت ذيك يا شباب. يلا لهنا وصلنا لنهاية الحلقة شباب. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم اي شي جديد. هاي الطيور شباب.